السلام عليكم شباب. شباب، اليوم طلعنا هذا الرمايات، هذا جوع، بس خلينا نفتح الدجاجات. اي شباب، طلعنا اليوم على جوع. ايش بي الله هذا؟ ما ادري ايش بيه، بس اشوفه. عود طب خلينا نصعد هذني. ما شاء الله، والله ما شاء الله، ما شاء الله. هذا شباب، لكم هذا، لكم هذا احسن من اخو، بس انتم ما تقنعون. طير شراقي هذا. طبعا عندنا فرخ مصاب والله، هذا اكو الاسود باعوه. اي خرب الجوال، ابدا ما محظوظ به. اي والله شباب، باع شباب، اخو شلون واقف وقفه، باعوه. شباب، تقبيب لازم تقببوها والله، يعود تحفظ الدشة. هذا احس هذا فول فول فول، هذا بحلقة الوردية، بس بقى هذا ثقيل. مع شباب حفظ للدرس، هو هذا مكانه. تعال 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 تعال. اقطع وارجع لكم شباب، ارجع واقطع لكم هسه. شباب، رجعت لكم، ما تاكل، رادوا من الشغله قضيتها. زين شباب، يلا ها هي شباب، تعبني هني. اي بابا، اليوم الخامس. راح اشوفكم الفرق بين زقه. ثواني شباب، يمكن هذا، يمكن بعد، يمكن هذا. هذا اعتقد هذا زقه، لان امهاته ذباته. لا، هذا افتح الباب. لا، هذا كبير معه. لا، هذا شباب، تسوي لك واشتراك.